السلام عليكم، شلونكم حبايبي؟ اخباركم؟ ان شاء الله يا رب كلكم بخير وصحة وسلامه. فيديو جديد، روتين جديد، مثل ما طلبتوا روتين الريوق. يلا من البداية خلوا لايك ولا تنسون الاشتراك بالقناة. على كيفك، ايش فيك؟ هاي الخبز انا كاني ما اكل خبز، تركت الخبز لا رجعه. اعطيني قلاصك مال المي. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا مالتك شكر لك هواية، وهذا الي شكر قليل. خليني اجيب خاشوقة شاي. رجعنا لروتينات الريوق. هذا الشاي بسم الله الرحمن الرحيم. سديتوها الحنفية لو قمصتها نقص ذيش. اي والله ما سديناها لان امونه شفت الجراج. اخ يما. ها؟ اي مو خربان الكاك ينقط. طبعا مسويه diet، اني صار لي اسبوع مسويه شلون رجيم بالبيت، ما اكل بعد لا خبز ولا حلويات ولا دهنيات، واكل وجبة واحدة باليوم ولازم يكون بيها بروتين. بس اذا اكل بيض بدون خبز. وشاي شكر قليل حيل. الشكر اني اصلا صار سنوات تاركته، 4 سنوات يمكن عارفه الشكر هيك اسم اخلي شكر بالسكان. خوش بيض. الحمد لله. يعني حارة. حارة ولا مو حارة؟ فالح صار لي اسبوع ما ضايق الخبز، خلاص ما فوته بحلقي لقمة وما دا احس باي جوع الحمد لله. اسمع محامض. ها؟ محامض. انه محامض يعني يفيد، بس انه اريد اترك الخبز خلاص لان دا ياذيني بالهضم وهاي يسمن. مو الخبز، النشويات كلها. النشويات. هسه هاي اول وجبة الي، لازم اني بالثنتين اكل الوجبة. بس هسه لان ابو حسن قاعد من النوم ب12:15، هسه اذن الظهر، سويت له ريوق، لازم اكل بروتين، فاكلت بيض وقليل دهن، طبعا ما بي دهن هواية. شنو؟ صوت برا. مسحت هذا كله بديتول، واكو ذبانه ذبانتين يطيرون لقوني. يا الله. بالبداية قلت شلون راح اقدر اعوف الخبز، شلون اشبع. هسه حتى اكل بدا اكل. ترى البارحة بالغداء شفتني ايش قد اكلت؟ والله ما عونت تمن هيجي، بس اسم هيجي. ما اجيب لك من هذا خبز الشعير. لا ما اريد فالح، بعد ما اشتهي الخبز خلاص. البارحة بالغداء تباوع لي ايش اكل انا بالغداء، هي وجبة واحدة. فالح التمن يا دوب خاشوقتين هيك اخذ منه هيك مجاملة. لا ما دا اخلص ربع الماعون ما دا اكل لان ما اشتهي. اخذت معدتي على قالب انه ها هي ما تكبر بعد. والله صحة احسن. وهاي روتيناتنا مال الريوق. اخ البارحة سوقنا مسواق الشهر، هاي شطة وشغلات، وهاي حليب كيلوات، جبت كيلو حليب اصلي كيلو يمكن 6.5 او 7، ومسواق كامل سوقت ووزعته بالخزانة وبالحافظات مالته. بدي احكي لك كلمه، سلم، قول هلا ومرحبا. سكتي بس روحي نبعتي. طالع الدنيا الظهر. والثنين اروح للتقاعد استلم الهوية ما شاء الله. لو هم يقولون لنا ثنين، يا ثنين يعطيني اياها اكيد. اي والثلاثاء نطلع شو اسمه المعارف. معارف اطلع هوية. يوك انا وابو حسن، وابو حسن نزلت الدكتورة قالت طلبية عندي روح استلموا لي اياها، فطلع ابو حسن استلمها. هاي غلايه مالت قهوة ومالت شاي، هذه للقهوة وهذه للشاي قوري. هاي اثنين اخذت، وحده الها المكتبها بالجامعة، ووحده الدكتورة وياها زميلتها كهدية منها. هذه تحتاجهم بالمكتب مالتها مالت الكلية. خل اشوفكم اياها. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا اثنينهم صاروا 45 ويا التوصيل. هذا القوري كله بايركس طبعا. شوفوا حبايبي، هذا عندنا احد مثله بالتندوري مالت مريم، عندها نفسه بهيك قوري غلايه. وهذا الثاني كبير. تحولوا بجامعة الجامعة الجديدة ومكتبها فارغ، لا تأثث يعني تخلي شغلات. ها هي. وهذا الثاني. اي مبنية كلها. هذا بيته بعد عمر الطابوق. اللهم صل على محمد. ما شاء الله. لا بعد الطابوق على حطته. وهذا البلوك المن؟ ايوه مو انه قلبي فدوه. ما شاء الله يا ربي، خوش بيت. هذا بيت حسوني صغير. هذا ذاك اليوم خطي، هذا جويل. ها يا عيني بلوك باني خطي. الله يعلم تقعد تخلص من الايجار. هذا بيت حسوني. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. وهاي القطعة همين قطعتنا لحد هذا التيل 400 متر بين حسوني. اي ادخلهن جوا كليتين، وهذا البلوك اصفطه هنا. إيه. بس صحيح حلو تحكين، هذا باني جديد. هذا شعب جديد، ذاك باني جديد، هذا شعب جديد، هذا شعب جديد، هذا عافية. لا ما بي شي فالح، غراضه لا ما بي. هالمجمعات تخبل، اللي يقدر ياخذ له بيت فيلا. اسماء اللي ما عنده 100 وازل ما يقدر يشتري هنا. اي هاي 100، هاي مقدمه ال 100 ترى. اي هي ب 250 صارت و 300 مليون. شي اسماء بس لو ما ادري شنو لو تصير هاي ببلاش الشقق ما اشتري شقه هنا. على شنو مشتري هنا؟ قدام مقبرة المعاضيد وجامع المعاضيد. هذا كهربائي، هذا الدرج. نشروا عنه بس شو واقف هذا يشتغلون فيه. هذا نادي الجولان الرياض هنا. ايه هاي الجهة على اليسار المحلات والمطاعم. احس بالسعودية، شلون بالسعودية من نفوت ونلاقي هاي المحلات اللي عندهم. التربية والله، بس قال يا من المحكمة جو اخذوا الشرطة؟ ايه هو غلط. تجاوز على القاضي؟ جاوز ما تجاوز ما ادري، المهم اخذوه. ونقيب المحامي قال وقفه احتجاجية 3 ايام لحد يداوم، فقط بس نجي وقفه احتجاجية، وقعدت المحكمة. اي على مود المحامي. اي قعدت المحكمة وصار بها تفاوض وغيره، ودخلوا بها قضاة وطلعوه. زين؟ اي المحامي فد شيء كبير. محمي. بس بعد بالعراق المحامي مضطهد. بعد لحد الان ما مو ذاك الشخص اللي مثل ما يقول يصول ويجول. تدري بمصر المحامي يعني المحكمة يرجها رج من يفوت يترافع. المحامي بمصر المحامي يعني يسكت القاضي. الطبقة العليا. يسكت القاضي فالح، يريد شيء والقاضي يقول له لا، ما يقول له لا أنا أحكي من حقي أحكي. بمصر هو احنا أنت ما درست القانون المصري؟ هو احنا القانون المصري احنا وياهم. هو القانون المصري أقوى القوانين بعد فرنسي. القانون المصري وقانون الثورة الفرنسية وقانون الهندي. ايه 3 قوانين، ما بابل بي، بس مو مثل ذنيك القوانين. احنا نمشي على القانون المصري والفرنسي، بس اكثر شيء مطبقين المصري احنا. القانون العراقي يمشي على المصري، بس هي اقوى القوانين هي القانون الفرنسي. حضر نفسك، حضر نفسك نروح لمصر. والله العظيم. ايش وقت؟ من تستلمين الفلوس؟ ايش قد نظل؟ ضل لنا شهر ونجي. ايه الله. لا تخلي تقولون نروح فلان ويانا وفلتان ويانا. وحدنا؟ وحدنا نروح. تمام. هناك وناخذ الروب مالنا، بس طالعين هوية. ايه. وهناك نطب للمحاكم نقول لهم والله نريد نشوف، ما يمنعونا. ايه ناخذ فكرة عن مرافعات. إيه. ما يمنعونا. لا. مشاهدة. بس نروح نسكن باسكندريه، ما نسكن باي مكان. اسكندرية طبعا. اسكندرية اريدها. إيه مدينة سياحية، شلون شقلاوه. ايه بحر، عروسه البحر. وتدري فالح ورخيصه؟ إيه طبعا. يعني هسه ورقة تعيشك شهر كامل احسن اكل تاكل. إيه؟ هسه بمصر، بس هم عندهم خطيه غالية. مو هم عندهم فلوس قليله ما يقدر يحصلونها. اي هم غلاء عندهم. يابا 100 وشوية. 100 وشوية مليون، مو قليله. ايه لا هسه هم يعني داخلين أزمة اقتصاد قوية. وأنا أقول لك أثرت عليهم قناة السويس. إيه؟ واردها انتهى. هذول الحوثيين أي سفينة تطب بالبحر الأحمر تفجرونها. فقامت العالم تفوت من هناك. إيه؟ على رأس الرجاء الصالح الله شو وقت فالحة بس استلم يعني 2/10. والله بس استلم هوية نطلع. ايش قد يراد لي؟ اقوم اخذهم كلهم وياي واصرفهم. شنو هو؟ الفلوس. لا ناخذ لنا كل واحد ناخذ له انت 7 اوراق وانا 7 اوراق. والله؟ هي بسيطة هاي. احنا هسه الفلوس اللي عندي واللي راح استلمهم كلهم يجيبون 3 سيارات. والله سيارة الحسن وسيارة الحسين وسيارة الهاجر صغيرة. قالت الحسن البارحة، قالت لا اريد سيارة خمو يوم اقول لكم تعالوا ودوني وجيبوني. شو بتعرفين؟ وهالولد بالليل تسوق بالفلوجه. والله كل ما نطلع بالليل هي تاخذ السيارة. حسين علمها. مو شنو يسوون 3. ماكو شغله. والله انا هم اريد اشتري سيارة، ماكو ما نلطش على العالم اسمع. اي والله يراد لك سيارة. حتى لو برنس ما يهمني، حتى لو لاده. بس المهم يعني هالروحات وهالجيات صعبة علي، والله صعبة علي. اخذ اكيد اخذ، بس اخذ يعني تطلعك الرمادي مو تاخذها تعبانة. فارد يفوت لي غضب، بس سبحان الله شو ما مصرفنا هواية فالح. ما مبارك بيه. يما الحمد لله، بالعكس الله مبارك حيل. الله مبارك برزقنا حيل، بس احنا مو من النوع اللي نجمع ونضم ونحسب، لا احنا عايشين ومترفهين. لو اريد شوية شوية نلزم ايدينا. البارحة قلت للحسن، قلت له خليني اشتري بين قطع هنا النوب بالصقلاويه. عندك ما عندك سيارة تشترين قطع بعد غير؟ اللي ما عندنا سيارات اريد سيارة. وهاي مال المقروضه انتهت، هاي بونتيشه قدامنا. ايه ويدي والله حلوة. متعبة كهرباء. مشت ويانا زمن وفيه. كهربياتها متعبة حيل متعبة. ايه ما تنصح ابد. مو اشياء. مو ودتنا الشقلاوه وجابتنا. ترى تبريد ساد الجام. اقول لك. مو ودتنا الشقلاوه وجابتنا. افترت بينا الكون كله. ماكو جبل ما صعدت. صلاح الدين وتكريت وسامرة مشينا بيها. بوتيشا. بوتنشيا اسمها. بوتيشا. بوتنشيا. هي والسهم الاسود خوش خدمنا خدمنا. ايه. ذولا حتى رقمهم ما عندي. السهم الاسود سوناتا 2 مو؟ ايه خسر 1. يعني قالوا نجي نحول ودليتهم على بيتي وصاروا وانطيتهم مستمسكات شو ما اجوني بعد. صار لها عمر من 2004. لا ذاك اليوم جا برمضان. قصدي احنا من بعناها. ايه. من 2004 من السقوط. برمضان. وين ولا ما ادري. بعد لحد الان ارقامها فحص. خطيه ليش؟ هاي مو راحوا بالغربيه والغربية. ليش هذا بيت سماش؟ ايه. الغربية ما يطلعون باقيين بنص مدينتهم. والله اروح لمصر واشوف اسكندرية، بس مو تروح وتقول لي ما اطلع ونقعد بس قاعدين بالفندق. اني تروحين وياي ما لك شغله، انت بعد ما تفترين وتتعبين اقعدك بالفندق بالبيت اقول لك انا طالع، ما لك شغله بيا. مو لا علي لطش. غيرنا نمشي سويه ونطلع سويه. ما الي شغله، انا الي وقت اخذك سويه، ورا ذاك الوقت الي. ولا والله ما تروح، كذاب، كان رحت وحدك. شنو؟ ما تاخذني وياك. رايح تتونس نفسك. طبعا اونس نفسي، شنو؟ انا اخذك انطيك حقك، اونسك وافرج واريحك واقول لك اقعدي، اجا وقت عوفيني. عوفيني. ما ادري والله. يلا انا بس خلي اروح اشوف مصر. شنو يعني اطلع انزل وحدي وافتر واتونس؟ اصادق صديقاتي المصريات. صديقات على اليوتيوب. الصديقات ماما ماكو صديق. ماكو صديق. صديق الحاقد مو صديق النقد.